وكثير من الشباب أغلب جل المدارس في الجزائر مختلطة، وكثير من الشباب المسلمين أو أغلب هذا لا يعملون في مجال التدريس. هذا لا يجوز الاختلاط في أول الوجوه ولا يجوز في مجال التدريس. ومن العبد لأنهم إذا عملوا في المؤسسة الحكومية الأمر أشد وأمر اختلاط أكثر من المدارس. وأيضا علما بأن كانت هناك ثمرة طيبة من الإخوان في نقص دعوة هؤلاء الشباب في المدارس. أنت لما تسألني تقول ما العمل؟ عمل من؟ عمل نحن ماذا نفعل؟ يعني مثلا كأنك تعني أن هناك بعض الشباب الملتزمين وأنهم مبتلون بهذا التدريس. طيب هل في الإسلام شيء اسمه الغاية تبرر الوسيلة؟ طبعا ما في شيء اسمه. ما في شيء، بس يمكن عند الذين يعملون العمل السياسي في شيء من هذا. أكيد. فحينئذ نحن لا نقول أنه ما دام لا يوجد من يدرس التدريس على وجه الشرع تماما فنحن لازم نتسامح. وهذه المصيبة لا تقف عند مسألة التدريس في المجتمع المختلط هذا. ربما تسمعون كما نسمع أن هناك طالبات في كليات الطب يتعلمن الطب، ومع العلم أن هذا التعلم أخطر من هذا التعلم الذي جاء سؤال فيه، لأن فيه اختلاط أكثر. فقد يصل الأمر أحيانا كما نشاهد في بعض المستشفيات أن تقف الفتاة بجنب الفتى وأن يلتقي الرأسان منهم في فحص مريض الماء أو جرثومة الماء أو إلى آخره، حتى لا يكاد الناظر من قريب أو من بعيد أن يقول لم يبقى إلا التماس. مع ذلك يوجد في بعض الدعاة الإسلاميين من يجوز أن تطلب الفتاة المسلمة مثل هذا العلم، لأنه سيقول من يعالج نساءنا؟ هذا سؤال وارد بطبيعة الحال. فهو يقول أحسن ما يتولى معالج نسائنا الرجال، إذا فلنعلم بناتنا الطلابة ونحو ذلك. هنا نقول كما قلنا فيما بعض الشيء فيما يتعلق بالعمل السياسي، نحن لا ننكر بأنه يجب أن يكون هناك نساء متعلمات كل علم هن بحاجة إليه، هذا لابد منه لأن هذا فرض كفاية. لكن البحث هل هذا الأمر الواجب من التعلم للعلوم المفروضة كفائيا يباح شرعا بأي سبيل كان، أي سواء كان هذا السبيل موافقا للشرع أو مخالفا، مثلا من جملة المخالف للشريعة وهذا الاختلاط. قد يقول كثيرون ونعلم هذا واقعيا، نعم، وهذا مما جاءت الإشارة إليه في الرسالة السابقة، أن يجب أن نغض النظر عن ارتكاب بعض المحرمات حتى يتحقق الغاية من الذي يبتغيه المجتمع الإسلامي. فالمجتمع الإسلامي يريد طبيبات، ولا سبيل الآن إلى إيجاد طبيبات إلا بهذا الطريق غير المشروع، وهو الاختلاط مثلا. نحن نقول لا يجوز هذا، لكننا في الوقت الذي نقول هذا نحن نعرف واقع الأمة الإسلامية في كل زمن، حتى في الزمن الأطهر الأنور، أن المسلمين والمسلمات ما كانوا جميعا سواء في تقوى الله عز وجل.
هذا التفاوت موجود وبخاصة في الزمن الحالي، لأن هؤلاء الناس حينما يقولون يجب تعلم هذا العلم ونحوه بأي سبيل كان، ويسمعوننا نعرضهم، يقولون إذا سيبقى الأمر بيد الكفار. حتى قال بعضهم فيما يتعلق بالصياغة وبيع الذهب هل قائم على تعامل ربعي مكشوف، قالوا هذا لابد منه، لأنه أيضا سيبقى الأمر في يد إيش؟ النصارى، كما هو يعني متوارث في كثير في البلاد الإسلامية. نحن نقول كما هو الواقع أن الكفار الذين لا يحرمون ولا يحللون هم الذين يقومون ببعض الأعمال التي هي محرمة عندنا. هذا بطبيعة الحال مثال الصياغة، لكن ليس مثال الطبابة متعلقة بالنساء. لكن أقول شيء آخر، النساء اليوم سيسمعن قولين متباينين. يجوز للفتاة المسلمة أن تطلب علم الطب في هذه الجامعات المختلطة. القول الثاني لا يجوز لما فيه من اختلاط وهذا حرام وفيه تعريض للشخص المختلط للفساد. كل من القولين سيوجد له أتباع ولا شك ولا ريب. حينئذ نعرف نحن بتجربة بالواقع ملموس أن القول الأول الذي نحن نقطع بمخالفته للشريعة سيتبناه طائفة من النساء ويتعلمن علم الطب كما تتعلم الكافرات التي لا يحرمن. فإذا حصل هذا وهو حاصل كما هو واقع، حينئذ سيأتي دور الفتيات المسلمات الملتزمات فبديل أن يتعلمن تحت أيدي الشباب والرجال وصرنا يتعلمن على أيدي هؤلاء النسبة المسلمات. فإذا المهدور الذي يتوهمونه هو وهم وليس حقيقة. وبهذه الطريقة نحن نجمع بين الابتعاد عن المفسدة في ذوات أنفسنا ويقوم غيرنا بذاك الواجب الذي لا يجب علينا أصالة لأنه فرض كفائي، ولا يجوز بالتالي لنا أن ندخل أنفسنا في مواضع الفتنة أو التهمة. هذا هو رأيي في هذه المسألة المتفرعة من المسألة الأولى. يعني يفهم من هذا أنه من واجب الشباب المسلم يترك التدريس. نعم، يترك التدريس مش مطلقا، التدريس المختلط. يعني هو معلم أستاذ في المدرسة. معلم بس حتى لا يسجل. نعم، حتى